من شيخنا ومربنا الشيخ يعقوب الدكر، اللهم ارض عنه وارض عنا يا رب العالمين. وارض عن شيخنا الشيخ سعيد يعقوب الدكر يا الله. وارض عن شيخنا الشيخ ابراهيم يعقوب الدكر يا الله. وارض عنا وكل ذريتنا يا الله. الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا اغفر لنا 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 ربنا ينتي الله اغفر لنا يا فما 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 ربنا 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 اغفر لنا يا
فما ربنا اغفر لنا يا فما ربنا اغفر لنا يا فما ربنا اغفر لنا فما ربنا اغفر لنا يا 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 فما ربنا لنا يا فما ربنا اغفر لنا ربنا اغفر لنا يا فما ربنا اغفر لنا ربنا اغفر لنا يا فما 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 ربنا اغفر لنا ربنا اغفر لنا يا فما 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 ربنا اغفر لنا ربنا اغفر لنا ربنا اغفر لنا ربنا اغفر لنا يا فما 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 ربنا اغفر لنا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته اللهم صل على محمد وعلى آل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته
ثم صل على محمد وعلى آل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. محمد محمد محمد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. فاعلم أنه لا إله إلا الله. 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 الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله. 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 الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله. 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 الله لا إله إلا الله. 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 لا
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la الله الأحد لا إله إلا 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الأحد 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا سبحان الله وبحمده عدد خلقه ومداد نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ومداد نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله
عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد الله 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 الله
Allahu Allah, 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 Allahu la ilaha تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 حسبنا الله ونعم الوكيل
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. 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 Qul huwallahu ahadur rahman ayyama tad'u falahu asmaul husna. Ya Allah ya Rahman, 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 ya Ya Allah ya Rahman, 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 ya Allah ya Rahman.
يا الله يا رحمن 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 يا الله يا الله يا رحمن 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 إلهي هب لنا من كل خير ببسم الله كن فيكون ربي إلهي هب لنا من كل خير ببسم الله كن فيكون ربي إلهي هب لنا من كل خير ببسم الله كن فيكون ربي إلهي هب لنا من كل خير إلهي هب لنا من كل خير ببسم الله كن فيكون ربي إلهي هب لنا من كل خير إلهي هب لنا من كل خير ببسم الله كن فيكون ربي إلهي هب لنا من كل خير ببسم الله كن فيكون ربي إلهي نجنا من كل شر
ببسم الله كن فيكون ربي إلهي نجنا من كل شر ببسم الله كن فيكون ربي إلهي نجنا من كل شر إلهي نجنا من كل شر ببسم الله كن فيكون ربي إلهي نجنا من كل شر إلهي نجنا من كل شر ببسم الله كن فيكون ربي إلهي نجنا من كل شر ببسم الله كن فيكون ربي اللهم إنا نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله بأسماء الله بأسماء الله بأسماء الله اللهم إنا نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله بأسماء الله بأسماء الله بأسماء الله اللهم إنا نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله بأسماء الله بأسماء الله بأسماء الله اللهم إنا نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله بكلمات الله بكلمات الله بكلمات الله اللهم إنا نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله بكلمات الله بكلمات الله بكلمات الله اللهم إنا نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله بكلمات الله بكلمات الله بكلمات الله اللهم إنا نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله بمحمد نبي رحمته بمحمد نبي رحمته بمحمد نبي رحمته اللهم إنا نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله بمحمد نبي رحمته بمحمد نبي رحمته بمحمد نبي رحمته اللهم إنا نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله بمحمد نبي رحمته بمحمد نبي رحمته بمحمد نبي رحمته صلاة أسماء النبي وصفاته اللهم صل وسلم وبارك وكرم على محمد رسول الله النبي العظيم سيد ولد آدم النور المنير الحق المبين البر الهادي الكافي الشافي العاشر الماهي الأمين البشير الشفيع المشفع المكرم المقدم الوجيه المكين المكي المدني السابق الواسل العزيز الكريم الرؤوف الرحيم المفتاح الفاتح حبيب الله نعمة الله سرات الله خاتم الأنبياء دليل الخيرات صاحب المقام نبي الرحمة مفتاح الرحمة مفتاح الجنة رحمة الرحمن الرحمة المودات المرفوع الذكر ذي العز ذي الفضل روح الحق أبي القاسم القاسم العادل سيد الكونين إمام المرسلين شفيع الأمة إمام الأئمة صاحب الفتح المبين صاحب النصر العزيز المؤيد بروح القدس صاحب جبريل صاحب الوسيلة صاحب الدرجة الرفيعة صاحب المقام المعمود صاحب اللواء صاحب البراق خليل الرحمن مطهر الجنان
الصراط المستقيم الجميل الجامع لصفات الجمال المنعوت بأحسن النعوت المحمود في الأرض والسماء وعلى آله الأطهار عدد مخلوقات الرحمن. اللهم صل وسلم وبارك وكرم رسول الله النبي العظيم سيد ولد آدم النور المنير الحق المبين البر الهادي الكافي الشافي العاشر المعي الأمين البشير الشفيع المشفع محمد الوجيه المكين المكي المدني السابق الواسر العزيز الكريم الرؤوف الرحيم المفتاح الفاتح حبيب الله نعمة الله صراط الله خاتم الأنبياء دليل الخيرات صاحب المقام نبي الرحمة مفتاح الرحمة مفتاح الجنة رحمة الرحمن الرحمة المودات المرفوع الذكر ذي العز ذي الفضل روح الحق أبي القاسم القاسم العادل سيد الكونين إمام المرسلين شفيع الأمة إمام الأئمة صاحب الفضل المبين صاحب النصر العزيز المؤيد بروح القدس صاحب جبريل صاحب الوسيلة صاحب الدرجة الرفيعة صاحب المقام المحمود صاحب اللواء صاحب البراق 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 محمد براق صاحب اللواء صاحب البراق صاحب اللواء صاحب البراق صاحب اللواء صاحب البراق صاحب اللواء صاحب البراق صاحب اللواء هو صاحب البراق هو صاحب اللواء صاحب البراق صاحب اللواء هو صاحب البراق صاحب اللواء صاحب البراق صاحب اللواء صاحب البراق صاحب اللواء صاحب البراق صاحب اللواء هو صاحب اللواء صاحب البراق صاحب اللواء صاحب البراق صاحب اللواء محمد صاحب اللواء محمد صاحب اللواء صاحب البراق هو صاحب اللواء صاحب البراق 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 صاحب اللواء
براق خليل الرحمن مطهر الجنان عين النعيم الصراط المستقيم الجميل الجامع لصفات الجمال المنعوت بأحسن النعوت المعبود في الأرض والسماء وعلى آله الأطهار عدد مخلوقات الرحمن آمين. الله يا الله الله يا الله الله يا الله أجب لنا أمينا الله يا الله الله يا الله الله يا الله أجب لنا أمينا الله يا الله الله يا الله الله يا الله أجب لنا أمينا الله يا الله الله يا الله الله يا الله أجب لنا أمينا الله يا الله الله يا الله الله يا الله أجب لنا أمينا الله يا الله الله يا الله الله يا الله أجب لنا أمينا الله يا الله الله يا الله الله يا الله أجب لنا أمينا الله يا الله الله يا الله الله يا الله أجب لنا أمينا الله يا الله الله يا الله الله يا الله أجب لنا أمينا الله يا الله الله يا الله الله يا الله أجب لنا أمينا الله يا الله الله يا الله الله يا الله أجب لنا أمينا الله يا الله الله يا الله الله يا الله أجب لنا أمينا الله يا الله الله يا الله الله يا الله أجب لنا أمينا الله يا الله الله يا الله الله يا الله أجب لنا أمينا الله يا الله الله يا الله الله يا الله أجب لنا أمينا الله يا الله الله يا الله الله يا الله أجب لنا أمينا يا رب العالمين يا رب الأولين يا رب الآخرين ندعوك ضارعين فكلنا عبيد لله يا وحيد يا ربي يا حميد فكلنا معينا زدنا يا ربي علما وحكمة وفهما وجد يا ربي دوما على المستضعفين وهب لنا النجاح يا ربي والفلاح والأمن والصلاح يا رب العالمين رب ارحم موتانا واغفر لهم مولانا أسكنهم الجنان يا خير الراحمين نعوذ بالإله من شر خلق الله بالله بسم الله ندعو مستنصرين نعوذ بالإله من شر خلق الله بالله بسم الله ندعو مستنصرين نعوذ بالإله من شر خلق الله بالله بسم الله ندعو مستنصرين حمدا لله ربي شكرا لله ربي سبحان الله ربي مجيب سائلين وصلي المعين وسلم كل حين على النبي ديني والآل أجمعين حمدا لربي شكرا لربي سبحان ربي على دوامي أسمع سلامي أزكى ترامي على الإمام حمدا لربي شكرا لربي سبحان ربي على دوامي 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 أسمع كلامي أزكى ترامي
على الإمام خير الأنام ذاك نبي صفي كرم زكي آل مكام باهي سجايا طلق مهيا جم العطايا نور ظلام ربي ديانا ربي فضلنا ربي ارزقنا حب الإمام له دواما أودي تراما أودي سلاما أنما سلام الله ربي هادي نبي ومحامي القرآن دوما ديني الإسلام وعقيدتي هي لا إله إلا الله ومحمد حقا رسول الله ألجا يا الله يا رحمن يا الله يا منان صرنا إن وادنا يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا إله العالمين نحن آمنا يقينا واتبعنا رسولا فاكتبنا شاهدين ربنا أنت المعين أنت خير الله ربنا أنت المعين أنت خير أنت أنشأت البرايا والسماء والأرضين تنزل الغيث علينا تجزل الآلاء فينا تبر المرضى وأتعفو رحمة عن مذنبين منك ألطاف إلينا منك إحسان إلينا منك ألطاف إلينا منك إحسان إلينا أنت إن عملتنا ننغدونا هالكين لك يا رحمن منا كل الحمد ما بقينا كل شكر لك منا يا إله العالمين يا إله العالمين يا إله العالمين يا إله العالمين صل وسلم على محمد ربنا وآله أصحابه صل وسلم على محمد ربنا وآله دائما صل وسلم على محمد ربنا صل وسلم على محمد ربنا وآله وعلى أصحابه دائما صل وسلم على محمد ربنا صل وسلم على محمد ربنا وآله وعلى أصحابه دائما صل وسلم على محمد ربنا وآله وعلى أصحابه الله يا الله الله يا الله يا الله يا الله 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 يا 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 الله الله
Allah ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah Allah ya Allah بسم الله كافي يا كافي اكفي شيكنا وذريته وتلاميذه صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ألا بتوب ألا كي أمبلا جنما نوري ألا كي أمبلا جنما كيشي ألا كي أمبلا جنما باسكي يا رب العالمين. أمباري ما جننا بعيوه حبيب دو بعدهم دو تالو هزو دين كلام دين دو فلاني أسيني فلان كلام وبلي بلي دولو إن شاء الله إن شاء الله ميكرو دم أي فاتحة أمي فينك بسم الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى الصراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها جميع الأهوال والآفات ونقضي بها جميع الحاجات وتطهرنا بجميع السيئات وترفعنا بها إنك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اقرأوا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.